السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي راكم خياتي؟ واش اخباركم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. وانتم تشوفوا في الفيديو تاع اليوم، مرحبا بكم في موديلات اليوم اللي راح تكون موديلات للاعراس والمناسبات، موديلات خفيفة ان شاء الله تعجبكم. كما راكم تشوفوا نبدا لكم باول موديل بهذا ال caftan اللي جاي روعه. كما راكم تشوفوا جاي بقطيفه الجنوه. نمر للموديل الثاني لهاد la robe اللي جاية بالقطيفه المعدسه وبالتيل قماش الساتان. نمر لهاد الموديل اللي جاي روعه، كما راكم تشوفوا جاي simple و top بقماش la mousseline في les manches وفي الصدر وحتى في الظهر، وقماش ال plissé كما راكم تشوفوا جاية كلوش. نمر لهاد الموديل هذا اللي جاي بقماش la mousseline وقماش الكراب. اما هاد الموديل هذا caftan جاي simple وروعه، هذا بقماش ال satin royal. اما هاد الموديل هذا caftan كما راكم تشوفوا جاي chargé، جاي مطروس وبقطيفه مربري. نمر لهاد الموديل هادي جاية بقماش la mousseline وقماش الكراب. اما اخر موديل معنا هاد l'ensemble هذا اللي جاي بقطيفه marbrée وال tulle في les manches، فيه بزاف les couleurs. كان هذا هو la vidéo تاع نهار اليوم، ان شاء الله تكون عجبتكم هاد الموديلات. تهلاو في رواحكم، نتلاقاو في فيديو اخر، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.